انا بحب المزيكا جدا، وعندي الجاليري اللي ورثته عن المرحوم ابويا، وليا اصدقاء فنانين كتير قوي، وعايش حياه بسيطه جدا. سيبك مزيكا، عايزين نتجوزك احنا. اهو يا حبيبي يا حبيبي. في ايه؟ في حاجه بتتحس وما تتقلش، بس قريب قوي هتتقل. هو يوسف ده ولا ايه؟ عمرك يا شاطر شاطر مش شايفين وجهك. اسكت شويه. انت مستور على شكلك كده. شكلي كده ديني ودادي كمان. يا عم تشوف درفيل الغنوه الشعبيه بتاعك ده. قول يا انا بقى اللي كنت بوصلك بنزين بقى رايح وجاي، صرفنا كتير. حتى بالاماره كان لسه بيقول لي وهو حاضني فوق في الاوضه انك مش هتشطب. بقى جايب الجاتوه وعايز تاكل منه كمان. ولا مطحون راح معايا الليل. حبيتك. حوا جابتني وحوا خدتني في نوى قلبت جنان. طب انا هصدقك ازاي وانت كل يوم بتسيبني وتروح تنام جنب واحده ثانيه؟ معدي سلطان. هتروح لها؟ لا طبعا. كل سنة وانتي طيبة يا فريد. بحبك. طيب فاكرة ده؟ أنا أصعب؟ اللي عانى ثلاث سنين بلياليهم لحظة بلحظة، ولا اللي غمض لحظة؟ أنا وابني الأولى، هي اللي لازم تتطلق. أنا ما بخلفش يا فريد. يا ترى لو خيرتك دلوقتي هتختار مين فينا؟ أنت فاكر لما هتقولي نتقسم بالنص إن هوافق؟ أنا مفيش حد في الدنيا يقدر ينصب عليا. ولو فكرت تعمل اي حاجه من ورايا هوريك اللي عمرك ما شفته. دول ملايين يا يوسف، اكيد فكرت. انت ما يجيش من ورا غير مصلحه واحده، مصلحه السجون. طول ما انا عايش هيفضل جوايا الامل. سوري انا اسف، انا افتكرت دي اوضه احمد حلمي. مش حضرتك استاذ هاني رمزي بتاع الكوره؟ كوره فين قلبي يا ناس دي الدنيا عليك.